لا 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 لا, لا ده مش عقده ده مش عقده. منتخب السنغال ده والله ما عقده، والله احنا اللي ما بنعرف نلعب كوره، قسما بالله احنا ما عندنا كوره بجد. احنا كنا بنتريق على ابراهيم فايق يا جماعه، لا يا جماعه احنا اللي فاهمين غلط يا جماعه، الراجل طلع عنده حق، احنا فعلا ما عندناش، احنا والله ما عندنا. لا انا فعلا مش عارف اقول حاجه، ده اخرنا بجد. لعيبه رجاله، لعيبه رجاله ما شاء الله، لعيبه رجاله بتلعب وده كوره في قلب الملعب. بعدين دي كوره يا جدعان، دي مش لعبه رجوله، دي احنا بالرجوله وصلنا نص نهائي. كمل بقى يا معلم، فين فنياتك؟ فين كورتك؟ فين انت منتخب مصر فين؟ احنا مش هنشوفها تاني، احنا مش هنشوف افريقيا دي تاني، لان احنا ما عندناش لعيب واحد يوحد الله، مفيش يعني امكانياتهم كلها لا ترتقي ان احنا نوصل اصلا دور 16 في البطوله.